السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من أكثر الأسئلة اللي بتجيني، رغم إنه أنا يا جماعة قلت لكم أنا لا محامي هجرة ولا عندي مكتب استشارة ولا أي حاجة من الحاجات الرسمية دي. أنا كل اللي يعني كل الفرق بيني وبينكم إن أنا ربنا كرمني وهجرت فعلا إلى كندا، فمشيت من خلال الإجراءات، فعندي شوية خبرة بس إن أنا إزاي أقرأ القوانين المكتوبة. دايما بقول للناس يا ريت تشوفوا الموقع الرسمي لإدارة الهجرة والجنسية الكندية، كل المعلومات موجودة هناك. لكن طبعا الأسئلة موجودة دايما، ومن أكثر الأسئلة اللي بيسألوني إياها هي إيه أسهل طريقة إن احنا نهاجر بها إلى كندا. أنا مثلا شغلي كذا، عمري كذا، دراستي كذا، معايا فلوس كذا. يعني مش بقول كل الحاجات دي، هو بقول حاجة واحدة بس. أنا شغلي كذا، إيه أسهل طريقة إن أنا أروح بها كندا؟ أنا عمري كذا، إيه أسهل طريقة أروح بها كندا؟ أنا عملت المقطع ده مخصوص، هو تمهيد للمقاطع الجاية عن سلسلة الهجرة إلى كندا. ده أول حاجة. وثانيا عشان اللي يسألني السؤال ده أقول له تفضل شوف المقطع ده. يلا خلينا نشوف مع بعض إجابة السؤال ده، إيه أسهل وأسرع طريقة إلى الهجرة إلى كندا؟ وزي ما قلنا السؤال ده هو من الأسئلة المنتشرة واللي بشوفها عندي أو عند غيري. حد يجي يقول لي كلمتين، يعني مثلا أنا بعمل كذا أو أنا عمري كذا أو أنا لغتي كذا، وإيه أسهل برنامج ليا للهجرة إلى كندا. السؤال الناس بتعتقد إنه سهل الإجابة عليه، فخلينا نشوف مع بعض كده. يعني الأول خلينا نشوف عدد البرامج وإيه هي نوعية البرامج الهجرة اللي موجودة في كندا. وزي ما قلت الخطة إن شاء الله إنه كل واحد منكم يقدر يعرف بنفسه إجابة على السؤال ده، إيه أسهل وإيه أسرع البرامج الخاصة به هو شخصيا. نتعرف مع بعض على البرامج عشان بس ناخد فكرة. لما حد يسأل السؤال ده يفهم ليه مثلا، أو يعني يدرك ليه صعب إنه حد ممكن يجاوب عليه بدون ما يعرف معلوماته الخاصة. في البداية كانت ما اعرفش التاريخ عشان مش هحكي على التاريخ، لكن هم كان دايما بنتكلم عن نوعين من البرامج الهجرة في كندا. الأول اللي هو برامج الهجرة الفيدرالية، الفيدرال Immigration Programs. وحاليا البرامج الهجرة دي اللي هي الفيدرالية بتنقسم تقريبا إلى 5 أقسام. القسم الأول اللي هي هجرة العمالة، السكيلد وركرز، العمالة الماهرة، أو ما تسمى بالإكسبريس انتري، الدخول السريع أو الهجرة السريعة. عندك كمان كفالة العائلة اللي هي الفاميلي كلاس سبونسرشيب، ده النوع الثاني. عندك كمان المستثمرون ورجال الأعمال اللي هم مجموعة من البرامج، يعني كل واحدة من دولي مش برنامج واحد بس، مجموعة من البرامج يندرج تحت الاسم اللي محطوط ده. والبرنامج الرابع هو للاجئين واللجوء بشكل عام، سواء من خارج كندا أو من داخل كندا. أما آخر البرامج اللي هي الرعاية، إذا حد يعني مضطر يدخل كندا لرعاية طفل، لرعاية حد من اللي هو ذوي الاحتياجات الخاصة، لها تفصيل. كل واحدة من دولي من ال5 برامج الفيدرالية دي لها تفصيل ولها مجموعة من البرامج يعني إيه المتضمنة فيها. بس بشكل عام عندنا برامج خاصة بالهجرة الفيدرالية اللي هي تنطبق على كندا كلها. ال5 أنواع رئيسية ممكن يتفرعوا إلى تقريبا من 10 ل 15 فرع أو برنامج فرعي. طيب، كان مع الفيدرالية وما زال طبعا اللي هم نفس البرامج، مش لازم نفسها بالضبط، لكنه في عدد معين من البرامج. أنا بصراحة ما عرفوش لسه ما تعمقتش في الموضوع ده، عشان كده هسيبه للآخر دايما، اللي هي برامج الهجرة اللي خاصة بكوبيك. الحلوين دول عاملين لهم حاجة خاصة فيهم، اتفقوا مع الحكومة الفيدرالية ان احنا يعني عايزين نجيب الناس اللي احنا عايزينهم بطريقتنا بمواصفاتنا يجوا عندنا، وعملوا برضو عندهم مجموعة من البرامج. ما قدرتش احصرها، ان شاء الله هخلي هجرة كوبيك لآخر حاجة خالص.
لكن حبيت برضو عشان الناس تعرف انه في مجموعة من البرامج موجودة تحت كوبيك. اللي شايف نفسه مش ماشي مع برامج الهجرة الفيدرالية يروح يشوف الكوبيك ويشوف المقاطع الناس اللي عاملينها، او يستنى لغاية لما نوصل لها ان شاء الله. المقاطعات هي كمان قالت طب احنا كمان عملنا برامج، بس البرامج بتاعت المقاطعات تتناسق مع البرامج اللي هي الفيدرالية، وبعض البرامج الموجودة في المقاطعات بتصب أو يعني نتيجتها بتروح للآخر للفيدرالية. المقاطعات هي محطوطة تحت مربع واحد، لكنه حبيت برضه أوريكم تحت المربع ده عندنا ممكن كام برنامج هجرة. برامج ترشيح المقاطعات، شايفين ادي كل البرامج اللي موجودة في كل المقاطعات. لو عديتوا معايا احنا نتكلم على اكتر من بالراحة بتتكلم في 35 ل 40 برنامج. اللي بالاحمر دولي برامج اللي هم لسه جديدة، يعني يمكن تبدأ مع بداية السنة أو لسه بتبدأ الشهر الجاي وإلى آخره. أما الباقي دي برامج موجودة، كل مقاطعة فيها برامجها الخاصة فيها. وطبعا الأسماء اللي انت شايفينها في كل مقاطعة دي ممكن يندرج تحتها مجموعة من البرامج الأخرى. فالموضوع كبير، الموضوع مش سؤال أقدر أجاوب عليه بسهولة كده. فأنا هحاول إن شاء الله إن أنا أمشي معاكم خطوة بخطوة، وربنا أنا ما أعرفش الموضوع ده هياخد مني فترة قد إيه ووقت قد إيه، لكنه هحاول أركز في الاتجاهات العامة للبرامج بشكل عام، برامج الهجرة. لو بصينا مثلا هنا في المقاطعات هنلاقي كل البرامج دي ممكن تصنيفها أو تجميعها تحت 5 مجموعات اللي هم الاكسبريس انتري او الهجرة السريعة يعني، او العمالة الماهرة، هجرة اصحاب الشهادات اللي من خارج كندا، او رجال الاعمال، او الحرفيين. وادي كل مقاطعة يعني حرفيين مثلا هم 5 مقاطعات اللي بتتعامل اللي عندها برامج خاصة ليهم، او وبالمقابل اكسبريس انتري كل المقاطعات دي لها برامج خاصة فيها، وكذلك السكيلد وركر. أنا هركز إن شاء الله في الأجزاء القادمة على سلسلة هعملها سلسلة الإكسبريس انتري. هي دي اللي أنا حابب أركز فيها. هتكلم فيها الفيدرال إكسبريس انتري، هتكلم عن البرامج الموجودة تحت الفيدرال إكسبريس انتري في الفيدرال يعني، وبرضو في داخل المقاطعات. هحاول اخدهم واحدة بواحدة كده واعمل سلسلة كاملة على الاكسبريس انتري. الله اعلم هتاخد مني كام. هناك في 3 انا عارف، وهنا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10، يعني في 13 برنامج هتكلم عنه ضمن الاكسبريس انتري. يا ريت اقدر اخلص برنامج كل اسبوع، يبقى قدامنا 3 شهور وربنا يعين. هحاول اكون اسرع من كده، بس الحكاية مش سهلة. انا هحاول اديكم الجزء النظري علشان على الاقل كل واحد يعني ممكن يعرف انه ايه البرنامج الاقرب لي والاسهل لي وممكن يكون الاسرع لي. بس ده اللي حبيت اوريكم اياه النهارده في الباوربوينت ده. جاوبنا على السؤال. عرفتوا ليه الحكايه مش سهله، وانه انا ما بقدرش اجاوب. الناس بتزعل مني لما حد يقول لي معلومه او 2 ويقول لي ايه اسهل طريقه. في اكتر من 50 ل 60 يمكن اكتر من 60 برنامج هجره لكندا. ما اقدرش انا في لحظه كده اقدر اقول لك انه ايه هو ده البرنامج الاسهل ليك. عشان كده هعمل المقاطع ان شاء الله اللي هي هتشرح كل برنامج على حده، وهتقول انه كل برنامج مين اللي هو المؤهل ان هو يقدم في البرنامج ده. خلينا الاول نفتح مع بعض صندوق البريد بتاعي. صناديق البريد في الحي بتكون بالشكل ده عندنا، مش كل كندا بالشكل ده، لكنه احنا كده كل واحد عنده صندوق هنا من البيوت اللي موجوده. فاضي مفيش حاجه. طيب نكمل ان شاء الله بعد كده الحلقات.
الجزء الجاي إن شاء الله هيكون عن أول برنامج أنا هتكلم عنه، هو برنامج هجرة العمالة الماهرة. دي أكتر برنامج الناس تسأل عنه، اللي هو الفيدرال سكيلد وركر. إن شاء الله هحاول أجاوب من خلال المقطع عن أهم سؤال، اللي هو مين مؤهل إن هو يدخل للبرنامج ده أو يقدم لكندا عن طريق البرنامج ده. يلا، في أمان الله. شكرا للمتابعة المستمرة، وشكرا لكل التشجيع. يا ريت تشتركوا بالقناة عشان تجيكم الفيديوهات أول بأول، ويا ريت التشجيع بالشير واللايك وتحطوا لي رأيكم في اللي أنا ناوي أعمله إن شاء الله في التعليقات. شكرا لكم، ونشوفكم في المقطع الجاي إن شاء الله. في أمان الله.